السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نديرو اون غوسيت سهله، تشبه الجنجلانيه اللي كنا نديروها بليمون تاع السيليكون. فاش ندخلو مباشره في لي زانغريديون. وانا بزوان هنايا 125 غرام تاع دهان، ربع كيلو تاع دهان، 125 غرام. وانا بزوان 4 او هنا. غادي ندو 2 كومبلي وزوج بيض وزوج صفار ودو كومبلي، صافي دير دو جون اي دو زو كومبلي. نسحقو 125 غرام دو بيغ قلنا و 125 مليلتر دو لويل هنايا. وهنايا 4 كويير سوب تاع مايزينا، 4 مغارف مايزينا. 4 كويير سوب دو سكر غلاس، 4 مغارف سكر غلاس. 4 كويير سوب تاع لا فيرميسيل. هاد الكاطو شفته في الفيسبوك، il s'appelle gâteau tigré. On dirait la forme l'aspect تاع le tigre, on dirait la peau تاع le tigre. ولا فارين على حسب ما نسحقو، شويه لافاني و اون ليفر شيميك. راني درت هنا تو لي زانغريديون، درت لي زانغريديون هنا، درت لو بور، درت لو لويل، درت لي زو قلعت منهم دو بلون هما لا، ودرت لافاني و سكر غلاس. Donc غادي نميلونجي هاد لي زانغريديون، لا فاني، سكر غلاس، لو بور، l'huile et les œufs. Après نزيدو les autres ingrédients. après qu'on a mélangé ça، خلطت كل شيء، غادي نزيد هذاك الفيرميسيل ونزيد هذيك المايزينا ونخلط غير هذاك الفوي تاع الباتور، وندير هذيك لا ليفر شيميك في وسط لا فارين تاعي. لا فارين جو سي با كومبيان جي بيزوان، ا بوبري واحد رطل فرينه، مي تو ديبون لا كاليتي تاع الفرينه. انا هاد لا كاليتي ماهيش شابه. برومي بري تاع ليدا برايس. هاي انا بعد ما خلطتها شويه تبدلت، تبان موش ان تي بو. دروك غادي نزيدو هذيك لا فارين مع لا ليفور اون فور اي ميزور. ابري نستعمل يدي. العجينه تاعي لاباط اللي فريمون طريه. دروك نحكم هاد الليمون، هاد لافو، وندير نوزن بالميزان ا بوبري 20 غرام باغ بياس، وندير دي فورم هنايا اللي درت الفور ا 175 دوغري، ونخلي واحد 20 مينوت هكاك ا بوبري كي تكون حامي ولا ميم با، ونشوفوا الريزلت ان شاء الله. فوالا الريزلت. غادي نديرهم في الفوغ. هنا درت شوكولا بيضاء. عندي هاد الشوكولا فيها جهه نوار وجهه بلون. درت البلون راني باغا نسيي باش ندير شويه نوار، ومن بعد ندير كونفيتور بعد ما طاب. هنايا ها ولا النتيجه تاعه، دار لي ابوبري دار لي 50 بياس. درت نحكم الحبه تاع الكونفيتور. انا موالف نديره بالجنجلان، مي هاد الخطره درته ما نعمرها غير شويه. هاد الكونفيتور درت فيه شويه ارون فريز. هاي لا يفو با نخص نسخ ونكمل هكاك بهذه الطريقه. سواء ندير شوكولا بلون، هيا لا ذوبتها في الميكرووند، سواء ندير كونفيتور سواء شوكولا نوار. فوالا النتيجه النهائيه. جيسبر لا غوسيت عجبتكم. هذه ايكونوميك، انا قلت لكم شفتها في الفيسبوك. انا لا غوسيت تاعي اوريجينال، فيها الجنجلانيه بالجنجلان بالغران سيزام، سي با مي هذه صافي دوزيام فوا اللي نديرها. هذا درت شوكولا بلون، جي با ايمي كون درته بلا بوشادو سي ميو، مي بالفريز خرج شباب. الحبه هايله شابه. على بروشين فيديو. السلام عليكم.